بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم يا حبايبي واخواتي، أحلى متابعين في الدنيا، متابعين قناة أم آية وإسراء، يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة هنعمل مع بعض تفريز المانجا، لأن ده الموسم بتاعها، وفي كذا نوع من المانجا هي اللي بتتفرز زي المانجا الزبدة. والإسماعيلية عندنا بتشتهر بالمانجا، المانجا الإسماعيلاوي أجود أنواع المانجا وجميلة، ويعني طعمها مختلف عن أي مانجا تانية. وده يعني الوقت بتاع تفريز المانجا هنعملها مع بعض كده بأبسط طريقة. مبشرة البطاطس بتقشري بيها، المبشرة العادية المقشرة العادية بتقشري بيها كده اهو. يعني لو المانجاية اجمد سنة حاجة بسيطة تبقى احسن معاكي عشان تعرفي تعمليها بالمقشرة، ولو طرية ممكن نعملها بالسكينة عادي اهو. شايفين بنقشرها زي البطاطس بالظبط. بعد كده بنشيل بقى المانجا من على البذر بتاعها بالسكينة، بنشيله خالص كده اهو في طبق. بعدين جايبة مج بقى وعندي اكياس سندوتشات عشان اخزنها فيها. بتحطي بقى الكمية دي حسب ما انت عايزة يعني، بس الاحسن انت ما تكتريش، لان هتزودي طبعا في الخلاط شوية مية مش كتير طبعا عشان ما تبقاش خفيفة، او هتزودي شوية مية وهتزيد معاكي، فما تكتريش في الكيس يعني، على حسب العدد اللي عندك وعلى حسب ما انت بتعملي اهو. بعد كده بتربطيه. شايفين بقى بعد ما قشرتها بتتقطع كده. انا كنت عامله كميه باين البذره اهو على في الطبق التاني. شايفين بنشيل اللحم بتاع المانجا كده، المانجا يعني نفسها بنشيلها من على البذر بالسكينه، او بنعبيها بعد كده في الكياس. لو وصلتوا لحد كده اعملوا لي لايك يا حبايبي، واشتركوا في القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.